عليكم ورحمة الله خوتي المغاربة. أنا عندي ثلاثة ديال الوليدات. دابا التسكينة هذه كنت استافدت من داك الدعم ديال سيدنا. خلصت الرخصة ديال الترميم، بديت نرمم. طاحت دار قديمة طاحت هي ما ولاو قول لي دير بلان، درت بلان. صاوبت الدوسي ديالي صادقوا عليه في البلدية. من مشى للوكالة الحضرية عكسوه ليا، وأنا دابا مشرد أنا ووليداتي. الناس اللي كانوا عاطيني السكينة دابا دقت عليهم، دابا طلبوا لي باش نخوي، وما عنديش اخوتي باش نكري، الحاله ضعيفه. واللي عطى الله هو هذا اخوتي، كنطلب من الله والمحسنين تعاونوا معايا الله يجازيكم. الوكاله الحضريه قال لك جيت تحضر القصر، ما القصر ما فهمش انا اش كيدير. قال لك جيت تحضر مجاور القصر، خاص دابا قال لك تتجاوب من الداخليه ولا شي، ما فهمتش انا هادشي كيدير. ما عرفتش انا اش عكسوا لي القضيه هذه. دابا انا بغيت نعاس سكينه لوليداتي فين يستقروا. تشوف هاد الحاله كيدير، اللي عطى الله هو هذا. زيد اخلق، انا عندي 46 سنه في عمري دابا. زيد اخلق انا سافرت دابا الدفعه الاولى والدفعه الجايه دابا. وانا دابا البلان معكس ليا، عكسوا ليا في الوكاله الحضريه، ما عرفتش علاش. دابا هادشي ما تيخالوكش تدخل حدك عارف الباب. جيتي مجاور قصر، تتجاوب من الداخليه. هادي نشوف واش غندير. وكاين الناس قبل مني وقع لهم هذا المشكل. واحد السيد كنعرفو عامين دابا قبل مني انا، تا هو نفس المشكل. يعني الدوسي دخل الوكاله الحضريه تما كيبقى، ونقول هذا البوبري ما غيسكنش ما غيعيش. جيت كذا مرة ديت معايا الناس كاع وما داروا معايا والو. ديت معايا الناس اللي بغاو يديروا فيا الحسنه مساكن، يوقفوا معايا وما داروا معايا حتى حل والو. كنتمنى الله والناس المحسنين يتعاونوا معايا باش نبيع تسكين لوليداتي. الحاله ضعيفه ما عنديش. أبدا أنا خويا واش نقول لك، لا إله إلا الله ومحمد رسول الله. عايش على القدرة الإلهية وصافي. كندمق من هنا وندمق هنا، ما عنديش أنا قاعد بلا خدمة بلا رد مضروب. ما خدامة بزاف أخويا، ما كاينش من نعاود. ما لقيت من كل وليداتي دابا كتبغى ما عنديش باش تكسي الدراهم. والله قسما كذبان والعواشير هذه ما عنديش.